مرحبا بكل مشاهدينا وكل اللي راهو يشاهد فينا وراهو يتابع فينا في حصتنا فكرة وديكور. نقول لكم اليوم راني حنجيب لكم دائما غير الحاجه اللي جديده واللي حاجه اللي تساعدكم في يوميات تاعكم وسورتو في الديكور تاع المنزل تاعكم. تبعوني وشوفوا واش حطيت لكم اليوم حطيت لكم دي بيتيت بورس بارفومي. هاد القفيفات صغار ماشي قفيفات هما على كل حال، هي اكياس معطره. الاكياس المعطره وين نصيبوها بزاف نصيبوها في غرف النوم. ال ديتون بوكو لا شامبر كوشي سورتو كي نحبوا نرقدوا ولا وسورتو كي نديروا لها دي زيرب اروماتيزي ناتورال، يعني نديروا لها هذوك الاعشاب الطبيعيه المعطره الطبيه اللي تفيد الانسان وتفيد الراحه تاع الانسان ايضا. كما رانا نشوفوا راني خدمت بزاف لي موديل، خدمنا ان موديل كبير avec juste des torchons un tissu spécial cuisine، وخدمت ايضا امثله اخرى اللي نقدروا نحطوا فيها دي زيرب كوميستيبل اللي نطيبوا بهم ولا حتى اللي نقدروا نعطروا بهم المنزل ديالكم. انا نحي هاد لي بوتي موديل اللي نشوف فيهم، نجيبوا ان اوتر موديل ونعاودوا له. مشاهدينا راني وجدت لكم الماتيريال اللي تحقوه باش تخدموا هاد لي بوتيت بورس بارفومي اللي نعاود نذكر مشاهدينا واش يديروا بهم. يديروهم دون لي شامبر كوشي، يحطوهم تحت المخده ولا حتى يقدروا يزينوا بهم لي زارموار تاعهم باش يخرجوا الحوايج بيان يريحوا، ولا يقدروا يحطوهم دون دي سال دو بان بارفومي. سا بيرمي دو ريلاكسي، يريح الانسان ايتو. وايضا يقدروا يحطوهم دون دي سالون ولا حتى دون لا كويزين. دونك لو ماتيريال اللي نسحقوه سي ان ماتيريال دائما سامبل ودائما اللي تقدري تصيبيه في المنزل ديالك. واش نسحقوا بيان سور دو تيسو باش نقدروا نخدموا الاكياس هذوما ولا هاد لي بورس. لو تيسو انا خيرت هاد لو تيسو توال دو جوت الخيشه هدايا باش نقربوا دائما من لا ماتيير برينسيبال تاعنا وشنو هي الطبيعه، ونستعملوا ايضا كما رانا نشوفوا هاد لي بوتيت زيرب اروماتيك. واش عندنا لهنا؟ عندنا كما رانا نشوفوا الورد سيشي، لا روز سيشي، نقدروا نشروها عند العطار ولا نقدروا حتى كونط اون ريسوا دو لا روز دي روز حنا ما نرموهمش، دو بريفيرونس نحطوهم دون ان بوكال ونخلوهم ينشفوا ونحصلوا على هاد لي زيرب هذوما، يعطونا ريحه مليحه و سا بيرمي دو ريلاكسي، سا بيرمي دو بارفومي لي شامبر ديالنا. دونك عندنا الزعتر ايضا هو اللي معروف نحطوه dans la cuisine طيبوا به tout، عنده une forte odeur ومليحه très agréable. عندنا هاد الورده هذه ايضا سي une variété تاع لي روز تاني كنستعملوها ايضا بارفومي. عندنا الخزامه لا لافاند اللي هي معروفه عن غنية عن التعريف، نستعملوها دائما في لي سال دو بان، نستعملوها ايضا بور لي شامبوان، نستعملوها ايضا في كل الاشياء اللي تساعدنا في تو سكي استيتيك اي تو. و بيان سور نكملوا افيك البابونج، نستعملوه ايضا كوم دي تيزان، نستعملوه ايضا للشعر للوجه اكسيتيرا. اي اون ميم طون il a des vertus aromatiques اللي يريحوا الانسان. دونك هاد لي زيرب هذوما كامل نقدروا نستعملوهم بور هاد لا ديكوراسيون. Et bien sûr, les petits accessoires, qui m'a نشوفوا des rubans différents, ça dépend l'usage تاعهم ولا ça dépend le style تاع la chambre ديالكم. كل style de chambre ou le ruban تاعو adapté ليه. Et bien sûr, notre objet incontournable, qui m'a نشوفوا notre colle universel. Et bien sûr, عندنا les ciseaux. Et bien sûr, عندنا un crayon باش نقدروا نخدموا le petit patron تاعنا اللي نخدموا به الاكياس هذوما. Donc je vais procéder rapidement le travail تاعي. مع الاول on va travailler des petites bourses. قلت لكم هاد لي بتيت بورس هادوما نقطع لو تيسو اللي نسحقو. قلت لكم نعاود نقول لكم لي تيسو لي بورس هادوما ولا الاكياس هادوما اللي نستعملوهم حطوهم ديريكتومون دون لارموار. دونك كي تحطوهم داخل لارموار جو vous assure que الحوايج ديالكم يخرجوا يريحوا. ولا ديروهم تحت الوساده، يعني كي تغلفوا المخده ديالكم واش ديروا vous allez mettre هاد لي بوتيت بورس à l'intérieur الوساده تاعكم. بيان سور قلبوها باش ما تجينيكمش. et je vous assure que surtout la lavande elle va vous donner un repos vraiment très agréable، يعني تريحكم بزاف كي تكونوا راقدين. دونك نتحصلوا على هذا الشكل هذا اللي رانا نشوفوا فيه. دونك لا بورس تاعي انا راني حابه نخدم دي بوتيت بورس كيما شفتوهم. Donc, واش ندير؟ Je prends le patron ديالي et je vais coller هاد les deux parties.
فوالا نفصلو نسقموه مليح نحيلو كامل هاد الزياده فوالا اي بيان سور انا راني خليت لاكول تاعي راهي سخنت مليح je vais mettre tout simplement de la colle voilà et hop je vais fermer j'appuie rapidement donc l'avantage avec cette colle c'est qu'elle est très rapide كيما تقدروا تلصقوها كيما تقدروا ايضا تخيطوها انا je travaille toujours avec la colle parce que personnellement ما نعرفش نخيط donc ما عنديش لا باسيونس تاع الخياطه surtout donc كي نخيطها hop je colle واش راني حندير راني tout simplement نقلبها نخليها تنشف مليح voilà donc les filaments هذوك اللي يخرجوا لكم c'est pas grave vous allez les enlever من بعد et voilà هاوليك الشكل اللي نتحصلوا عليه نعاود نخرج لا بورس ديالي انا تحصلنا على كيس نخدم بزاف بلا toile de jute que j'aime bien travailler avec des éléments naturels donc je vais débarrasser هذوما hop et voilà ma petite bourse où j'allais حندير دوكا je vais la remplir avec les petites herbes aromatiques راني حندير الورد الزهر ندير شويه زعتر الزعتر des feuilles de la lavande اللي عنده des allergies على certaines herbes aromatiques donc يقدر ما يستعملهمش نقدروا حتى نحطوا des petits morceaux de savon et voilà donc واش راني حندير اني عمرت لا petite bourse تاعي elles sont très très bons je ne sais pas je vous assure que si vous essayez هاد la technique على بالي تعجبكم donc واش راني حندير دوكا je vais choisir la décoration adaptée donc je vais prendre un fil ندي خيط من هنايا باش نعقدها et après je vais mettre ma petite décoration donc نعقدها voilà voilà et hop شوفوا le résultat avec la petite dentelle يخرج très joli je vais faire juste un petit nœud نقص هاد زيادة hop et je n'ai qu'à le coller c'est tout نلصقو sur باش نخبي هذاك الخيط تاعي et voilà voilà هاوليك لو ريزولتا ننقص هاد زياده hop voilà نزيد له un autre petit nœud donc pour casser un petit peu دائما نقول لكم كي نكونوا نخدموا temps sur temps on essaye de casser هاد la couleur beige avec une autre couleur donc on va essayer نقول ليكيب تاعي واش ندير هاد الخطره je vais travailler avec le jaune voilà la technique تاع le nœud كيما وريت لكم deux boucles ونعقدهم نعاود نجبد et voilà
دونك نورمالمون يخرج لي هكذايا. انا جو في تيرميني ما بوتيت بورس qui est plein de parfums aromatiques. فاصل ونعاود نولي لكم. مشاهدينا مرحبا بكم مجددا. راني عاودت وليت لكم وراني كملت لا بوتيت بورس بارفومي تاع العدد تاع اليوم. هاي ليك زينتها درت لها ميم دي بوتيت فلور artificielle من الفوق pour donner l'impression de la fraîcheur. On a l'impression d'avoir quelque chose جديدة من الداخل et ça donne une petite touche décorative. أنا نقول لكم عاودوا هذه الفكرة هدية ونستناكم، نستنى الآراء تاعكم في صفحتنا فكرة وديكور. نخليكم في أمان الله ونتلاقاو المرة الجاية.